جوجل تكسر القالب وتحاول تراضي هواوي بطريقة أو بأخرى. أيضا الأشرار ليش ما يمسكوا أجهزة آيفون، وبالتأكيد تبعات الآيفون 12 اللي يمكن ما نشوفه أو يمكن ما يجينا أول ما يتم إعلانه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم، وهالمرة رتم مختلف، فبقول لكم الأجهزة الجديدة اللي تم إعلانها خلال آخر كم يوم، وبتلاقوا تفاصيل هذه الأجهزة موجودة أمامكم. بحكم النوم بنسرع عليكم، ما أبغى أتأخر عليكم في الأمور، فعلى طول سوي بوز، سوي توقيف لنفس الفيديو عشان تعرف تفاصيل نفس الجهاز. نبدأ بهواوي، بنقول إنهم أعلنوا في مؤتمرهم عن مجموعة أجهزة جديدة، فأولها الميت اكس اس نسخة ال 5G. هذا أحد الأشياء الأساسية اللي تم إعلانها من نفس هواوي. أيضا نفس هذا الجهاز شفنا بلمحات جيدة، وهل تبغوا عنه مراجعة ولا لا شاركوا في الاستفتاء. الشيء اللي لازم أيضا أوضحه عن نفس هذا الجهاز إنه الفاتورة تجي بحوالي 10,000 ريال. ميت بوك اكس برو وأيضا الميت بوك دي، كل النسختين من هذول اللابتوبات حصلوا على تطوير بالخصائص الداخلية وبعض القطع، وأيضا نتكلم على قدرات أفضل، وتعتبر نسخ مطورات حاصلة على تراخيص ويندوز على حسب علمي. ايضا لوحي بال 5G، فالميت باد برو 5G لوحي يحصل على خصائص وقدرات ال 5G وتطورات داخلية في نفس الجهاز برضو من هواوي. هنا اجي لنصيحة جدا مهمة، كل واحد فينا عليه كل كم شهر يراجع الباقة اللي هو مشترك فيها مع مشغل الاتصالات حقه، فمنها يمكن يلاقي عروض جدا جيدة، ويمكن يوفر فلوس كمان مع العروض الحالية. فعلى سبيل المثال المشتركين الجدد مع STC بيحصلوا مع مفوتر بيسك على اشتراك يعطيهم 2 جيجا بايت انترنت و2 جيجا بايت انترنت الواي فاي اللي هو STC واي فاي، وما ننسى حوالي 100 دقيقة داخل الشبكة. ولو كنت مشترك في STC ونقلت باقتك لا مفوتر 2، ساعتها بتحصل على 8 جيجا بايت بدل 4 انترنت في الشهر، وايضا 8 جيجا بايت من الواي فاي حق STC، وما ننسى 200 دقيقة للمكالمات خارج الشبكة ومكالمات لا محدودة داخل الشبكة. وبالتأكيد مفوتر 3 هذه للمشتركين الجدد، ومفوتر 3 بتعطيكم هالخصائص كلها، فصارت 72 جيجا في الشهر. وكل الباقات اللي انا ذكرتها عليها خصومات مالية، فبالتالي اللي منكم يستغل ويراجع الباقات اللي موجود فيها يمكن يحصل على باقات زي ذي، منها يوفر فلوس، فتوفر في الشهر 20 30 40، حتلاقي في السنة وفرت مئات الريالات. فالله يقويكم ويبارك لكم، دائما راجعوا الباقات الخاصة فيكم. وارجع لهواوي واقول انه ريتشارد يو اثناء المؤتمر حق MWC، ما كان اسمه MWC، قال انه مؤتمر 26 مارس حيجيب مع اطلاق البي 40 والسلسله كامله حقته. طبعا البي 40 احنا موعودين بجهاز جدا قوي من ناحيه امكانيات الاتصال، يمكن يجيب الواي فاي 6 وخصائص جدا كثيره، والتسريبات هذه هي اللي امامكم. عجبتني حركه الخصائص اني اختصرها واحطها فقط على الشاشه كذا. ما ادري ايش رايكم، نستمر على هذا النهج؟ اعطونا لايك، وفي التعليقات تحت قاعدين نسمع كل كلامك. اروح لمؤتمر اونر اللي اعلن عن مجموعه اشياء. اعلنوا اول شيء عن الاونر بوك، اللابتوب حقهم 14 و15 والخصائص اللي موجوده امامكم، وايضا اللابتوبين هذول يجوا بخصائص متناغمه مع نفس سلسله اونر. فعندهم الماجيك لينك اللي حيربطك ما بين جوال الاونر وما بين نفس اللابتوب. وروحه للجوال اللي اعلنوه نتكلم على الاونر 9 اكس برو، هذا الجوال اللي يجيب خصائص جدا قويه وال5G. ولو صح السعر اللي حيطلع من نفس اونر، وفي احد المواقع اكدوا هذا السعر انه حول 1000 ريال وشوي زياده مع 5G، لا هذه منافسه جدا قويه. وايضا نتكلم على اونر ونزلوا السماعات الخاصه حقتهم، وهذه السماعات اللي فيها عزل ضوضاء هجين اثناء المكالمات، فبرضو امر حسن لو انه هالسماعات جاتنا بسرعه. المنافسه تزيد في السوق، كله 5G كله 5G، هذا اساس الامر. يعني LG ايضا تكلمت عن ال 5G في نفس ال V60Q او ThinQ، نفس الجهاز اللي حيجيب قدرات 5G ويجيب قدرات تسجيل 8K. شو الكوريين يحارشوا بعض، يعني الكوري LG قاعد يحارش كوري سامسونج، هذاك اللي جاب اصلا ال 8K، الحين LG تقول احنا كمان عندنا 8K مو بس انتم، وهذه قدرات الجوال. بس وين جوالكم؟ ما حد يدري اصلا. نفسهم في المؤتمر الظاهر ما لقوا نسخه جوال من جد. سوني ايضا اعلنت عن السوني اكسبيريا 1 مارك 2. مارك واسلوب التسميه 1 2 3 هذه مستخدمه في كاميرات سوني الفا. وايضا ذكروا انه الهام كبير جاء لنفس الجوال الجديد اللي هو الاكسبيريا 1 مارك 2 من نفس كاميرات سلسله الالفا، او سلسله كاميرات الالفا اللي جابت احد الخصائص للجوال اللي هي 20 صوره في الثانيه بيرست شوت.
تاخذ صوره تضغط كذا تاخذ لك الصور ورا بعض 20 صوره، تعرف ان الوتيره حقتها جدا كويسه. وخصائص ال 5G ايضا وكلها موجوده امامكم على الشاشه من ناحيه الخصائص. وبرضو اعلنوا عن نفس الاكسبيريا 10 بالنسخه الثانيه، وبرضو كم جوال اخر. ولكن للاسف الجوال الاساسي اللي هو الاكسبيريا 1 مارك 2 نتكلم على فاتوره تفوق ال 1200 يورو. يعني لو صدق الامر بالفعل الاجهزه حقت ال 5G والاجهزه الجديده اللي قاعد تطلعها الشركات قاعده تنطح ال 5000 ريال بالراحه. هذا غير مقبول يا شركات العالم. شوفوا انر لو بالفعل 1000 وشوي ريال 5G كذا شيء صح. وعلى كثر ما تكلمت عن ال 5G استفتاء سألتكم فيه الحلقة الماضية هل يهمكم ال 5G؟ 63% منكم تقريبا قالوا نبغاه بأسرع وقت. هذا يعني انه بالفعل ال 5G هو احد الحلول المتشوقة لها الناس مع النتائج اللي بتجيبها. فان شاء الله يا رب العالمين تكون هذه سنة ال 5G من ناحية انتشار الأجهزة زي ما كنت أقول السنة الماضية، والسنة الجاية تكون سنة تطبيق على أرض الواقع من كل الناس يكون في 5G واتصالات والبيانات تعم. انتقل الحين لجوجل. نعم جوجل قدمت بطلب للسماح لها بإرجاع التراخيص لهواوي وأهمية هذا الأمر. الحين محامين والشغل اللي كان يصير مع مايكروسوفت مكنهم من طلب السماح بالتراخيص دونا عن الاشياء الاخرى لاتمام عمليات ايجاد نظامهم التشغيلي على اجهزه هواوي حسب الخبر. فالحين ايضا جوجل قاعده تقول معليش حكومه امريكيه، انا شركه امريكيه فانتم حكومه امريكيه، لو سمحتوا معليش تخلوني اعطيه بس لايسنسز جوالات جديده، ما نبغى الاسهم تتاثر، ما نبغى تتاثر عندنا الامكانيات، ما نبغى تتاثر عندنا الارباح حقت السنه. او لحظه هذه الاشياء ما قالوها، ولكن قالوا انه نعم يبغوا يربطوا التراخيص من جديد جوجل. وهذا الكلام جاء بعد اسبوعين من جوجل قالت انا ما انصح احد يحط هواوي عليه تضبيط لخدماتنا. ولا هواوي حركت جفن وطلعت بالمؤتمرين، وهواوي في المؤتمرين تكلموا عن متجر التطبيقات. وفي أحد الشرائح اللي طلعت في التطبيق أو في المؤتمر نفسه شريحة لن أنساها. كان في شريحة حطوا فيها تطبيقاتنا مهيئة للشرق الأوسط وأفريقيا، ومن التطبيقات تطبيقات أو تطبيق على الأقل لكل دولة عربية موجودة. فكان أمر من هواوي يعطيهم العافية، وضحوا انه احنا قاعدين نسوي شيء ما حد ثاني قاعد يسويه في نطاقنا، وقاعدين نحاول نوفر متجر هو الافضل للناس، او على قولتهم توب 3. يقولوا احنا هواوي، معليش انا قلبت من جوجل لهواوي ولكن اخبار هواوي تقول متجرنا هو رقم 3 من متاجر التطبيقات في العالم حجما وكما. طب ما في الا 3 اصلا، ما في الا 3 من هالنوع يا جماعه، ما في الا 3. يعني تشوف المتاجر الباقي اللي فيها 6 تطبيقات، متجر ابو عبد للتطبيقات هذا ما يحسب. اوكي ما ادري عصبت بزياده، يوم خميس خليني رايك. اوكي لا دخلنا على الجمعه يلا. افضل الايفونات مبيعا لعام 2019 هو الايفون 10R اللي اعلن في عام 2018. تخيلوا. بالتالي ابل حققت اكثر عدد مبيعات لاحد الاجهزه في عام 2019، وكان جهازهم هو الرائد. واللي كانت رائده من ناحيه اجهزه ال 5G هي شركه سامسونج. وبالتاكيد تبني كوريا لتقنيات ال 5G مكنت ايضا شركتهم سامسونج من انها تكون رائده في مبيعات ال 5G. بنيه تحتيه ممتازه، حيكون جوالات ممتازه تدعم ال 5G، وبالتالي كل الناس ينبسطوا ويرتاحوا بخدمات ال 5G. ولازم نوضح انه ابل لما تنزل جوال يكون متزن من ناحيه الخصائص وكويس، السنه اللي بعدها في العاده هو اللي حيطلع ارقام جدا كبيره، لانه اعلان ابل لاجهزتها يكون اخر 3 أشهر من السنه ويتوفر اخر شهرين، فما في وقت كافي لجعل هذا الجهاز يبيع كم كبير. فلما يجوا هم يستعرضوا بعضلاتهم، لا المفروض نحلل البيانات والارقام ونسوي هالامر مع كل الشركات، ومنها نعرف الحقيقه ونعرف انه شوفوا القائمه اللي قدامكم هذه اهم الاجهزه مبيعا. حنعرف انه الاجيال الماضيه ايضا من شركه ابل هي اللي حققت مبيعات جدا كبيره. كوفيد 19 يمكن ياثر على الاعلان الرسمي للايفون القادم ايفون 12، ما قد يجعل ابل تاخذ اكثر من سيناريو. اما سيناريو تقنين عدد الاجهزه اللي تم بيعها او اصدارها في عام 2020، او الحد من عدد الموديلات اللي يتم اتاحتها للاسواق عام 2020، او حتى تقليص دائره الموجه الاولى من الاطلاقات. في العاده يكون في عدد موجات من ناحيه اطلاق الايفون، تكون في الدول الاساسيه الاولى هي اللي تحصل على الايفون مع الاصدار العالمي في امريكا، واحنا صرنا منهم، ما كنا منهم من 4 سنوات صرنا منهم. الحين ايضا الصين ما كانت منهم صارت منهم، وبالتالي كانوا ارقام كبيره حصلت عليها ابل 2017 وفوق. هذا الامر يمكن يرجع يتغير على اساس انه تبعات كوفيد على نفس التصنيع حق الاجهزه بالتاكيد في تاثير، فيمكن تلحق بالايفون 12. انتقل للاشرار
وهذا الخبر اللي بختم فيه لانه بالفعل خبر راهق مره. ونتكلم على شركه ابل تمنع مع الافلام اللي هي تعرضها او تساند فيها او تساهم فيها او يكون في رعايه ايش ما كانت تدخلات ابل في هذا الفيلم. دائما يحرصوا على انه الاشرار لا يحملوا اجهزه ايفون، فدائما لما تلاقوا في الفيلم واحد ماسك جوال وقاعد يمشي بالفيلم من بدايته وانتم لسه ما كشفتوا تفاصيل الفيلم وعرفتوا انه الجوال اللي بيده ابدا مو ايفون، توقعوا انه يكون شرير، لانه لو كان شرير وماسك ايفون ما حتضبط. فاكيد كونه ما شال الايفون هو ليس من الاشرار، فبالتاكيد حيكون احد الناس اللي حيصير في تويست لف ودوران في الفيلم يكون اخيار او هو البطل من البدايه. ريحوا عمركم ولا تشوفوا التفاصيل كامله. هذا الامر كشفه الكاتب ريان جونسون احد الكتاب في هذا المجال في مجال الافلام والتقنيه والسينما، ووضح ايضا انه هذا الامر تتبعه ابل من سنوات كثيره وتحرص دائما على ظهورها في الافلام يكون بالجانب الطيب الجانب الخير، هم ومنتجاتهم يكونوا على هذا الجانب، وبالتالي سيكولوجيا يبنوا على الناس امور جدا رايقه. زي ما انت قاعد كل مكان تروح تلاقي نفس صحن الاكل موجود وقاعد كذا حار وطازه، الا تلاقي نفسك خلال يوم يومين لا اراديا رحت وجبت نفس الصحن واكلته وجبته. التسويق يعمل في الباطن وايضا في الظاهر. فنهايه الفيديو كل فيديو اتمنى لكم نهايه اسبوع سعيده باذن الله، وعسى يا رب ايامكم كلها خير وصحه وسعاده. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. ولا يفوتكم اهم فيديوين عندنا في القناه سامسونج جالكسي S20 الترا 5G، هالجهاز اللي نزلت مراجعته شيء جدا قوي، ومقارنه هذا الجهاز مع الايفون 11 برو ماكس. اشوفكم على خير باذن الله.